بسم الله الرحمن الرحيم. أجرنا من النار يا مجير، سبحانك يا معبود. سبحانك يا حنان، تعاليت يا موجود. تعاليت يا منان، سبحانك يا غفار. سبحانك يا باعث، تعاليت يا قهار. تعاليت يا وارث، سبحانك يا مذكور. سبحانك يا محيي، تعاليت يا مشكور. تعاليت يا مميت، سبحانك يا جواد. سبحانك يا شفيق، تعاليت يا معاذ. تعاليت يا رفيق، سبحانك يا جمال. سبحانك يا أنيس، تعاليت يا جلال. تعاليت يا مونس، سبحانك يا سابق. سبحانك يا جليل، تعاليت يا رازق. تعاليت يا جميل، سبحانك يا صادق. سبحانك يا خبير، تعاليت يا فالق. تعاليت يا بصير، سبحانك يا سميع. سبحانك يا حفي، تعاليت يا سريع. سبحانك يا رفيع، سبحانك يا وفي. تعاليت يا بديع، تعاليت يا قوي. سبحانك يا فعال، سبحانك يا كافي. تعاليت يا متعال. تعاليت يا شافي. سبحانك يا قاضي. سبحانك يا مقدم. تعاليت يا راضي. تعاليت يا مؤخر. سبحانك يا قاهر. سبحانك يا أول. تعاليت يا طاهر. تعاليت يا آخر. سبحانك يا عالم. سبحانك يا ظاهر. أجرنا من النار يا مجير، سبحانك يا معبود. سبحانك يا حنان، تعاليت يا موجود. تعاليت يا منان، سبحانك يا غفار. سبحانك يا باعث، تعاليت يا قهار. تعاليت يا وارث، سبحانك يا مذكور. سبحانك يا محيي، تعاليت يا مشكور. تعاليت يا مميت، سبحانك يا جواد. سبحانك يا شفيق، تعاليت يا معاذ. تعاليت يا رفيق، سبحانك يا جمال. سبحانك يا أنيس، تعاليت يا جلال. تعاليت يا مونس، سبحانك يا سابق. سبحانك يا جليل، تعاليت يا رازق. تعاليت يا جميل، سبحانك يا صادق. سبحانك يا خبير، تعاليت يا فالق. تعاليت يا بصير، سبحانك يا سميع.
سبحانك يا حفي تعاليت يا سريع سبحانك يا رفيع سبحانك يا وفي تعاليت يا بديع تعاليت يا قوي سبحانك يا فعال سبحانك يا كافي تعاليت يا متعال تعاليت يا شافي سبحانك يا قاضي سبحانك يا مقدم تعاليت يا راضي تعاليت يا مؤخر سبحانك يا قاهر سبحانك يا أول تعاليت يا طاهر تعاليت يا آخر سبحانك يا عالم سبحانك يا ظاهر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معبود سبحانك يا حنان تعاليت يا موجود تعاليت يا منان سبحانك يا غفار سبحانك يا باعث تعاليت يا قهار تعاليت يا وارث سبحانك يا مذكور سبحانك يا محيي تعاليت يا مشكور تعاليت يا مميت سبحانك يا جواد سبحانك يا شفيق تعاليت يا معاذ تعاليت يا رفيق سبحانك يا جمال سبحانك يا أنيس تعاليت يا جلال تعاليت يا مونس سبحانك يا سابق سبحانك يا جليل تعاليت يا رازق تعاليت يا جميل سبحانك يا صادق سبحانك يا خبير تعاليت يا فالق تعاليت يا بصير سبحانك يا سميع سبحانك يا حفي تعاليت يا سريع سبحانك يا رفيع سبحانك يا وفي تعاليت يا بديع تعاليت يا قوي سبحانك يا فعال سبحانك يا كافي تعاليت يا متعال تعاليت يا شافي سبحانك يا قاضي سبحانك يا مقدم تعاليت يا راضي تعاليت يا مؤخر سبحانك يا قاهر سبحانك يا أول تعاليت يا طاهر تعاليت يا آخر سبحانك يا عالم سبحانك يا ظاهر